اقسم بالله هذا المقلب حقيقي، كمل وتفرج، اقسم بالله حقيقي. لا عفوا، بعتذر من حضرتك. ليش؟ هلا وين ماجد؟ أنا ما صار لي شي منزل فيسبوك. احكي لي من وين حضرتك؟ أنا من حلب. ألو. من وين أنت؟ ألو. ها؟ من وين أنت؟ سوريا. من وين من سوريا؟ ريف الشام. أهلا وسهلا فيك. مرحبا. ما بحسن. ليش؟ ما بحسن، ماني حاطة على راسي. ها؟ ماني حاطة على راسي. ما بأثر شي يعني. لا ما بصير، حرام. اطلعي اطلعي، ما بأثر. لا أحسن، حرام، ماني حاطة على راسي. كرمالي. ولا كرمال حدا، ما بحسن. طيب ليش؟ ليش؟ ما فيني. حطي على راسي، حطي على راسي. طب يلا دقيقة. ألو. لا بقى تصدق كل ايميل بتشوفه ايميل بنت. انا اول مرة بحياتي بساوي ايميل بنت مشان امزح فيه مع واحد رفيقي، انا ساويته من هون والشعب كله طلبات صداقة ورسائل ومكالمات، لا وما بدقوا غير فيديو. مثل ما شفتوا شلون صار. على فكرة أنا بعرف صوتي ما بيصير صوت بنت، وبعمره ما راح يصير لأني صوتي شوي ضخم، فما بيصير ناعم. ومع ذلك جربت، إلا إنه سبحان الله شلون صابت معي هالمرة ما بعرف. صوتي بعمره ما بيصير صوت ناعم ولا صوت بنت، بس صار هالمرة. بعمرك لا تثق بإيميل بنت. لا تنسى تحط لايك للفيديو واشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصلك كل جديد، وإذا كنت على الفيسبوك حط لنا متابعة.